مقاييس الجمال عند بعض الدول. أولا الأسنان الملتوية، شمال أمريكا تضع المزيد من الجهد للحصول على أسنان جميلة وبراقة، وفي اليابان يفضلون الأسنان المزدوجة، وهو فن يعني محاولتك أن تملك أسنانا مزدوجة، والناس في اليابان يعشقونها ويظنون أن المرأة ستبدو جميلة وشابة أكثر، وذلك يبدو مثل طفل تنمو أسنانه. وهناك امرأة في اليابان تحاول الوصول إلى الرقم القياسي بذلك، واسمها توسوكا يابا، وتحول السن لهذا الشكل سيكلفك 400 دولار مقابل كل سن، وهذه الظاهرة مستمرة في النمو في اليابان. ثانيا الإذانات الطويلة، وهو مقياس للجمال في العديد من القرى في أفريقيا، وخصوصا قبائل الماساي وقبائل كينيا. لكي يزيدوا الإذانات طولا فإنهم يضعون أقراط ثقيلة وأيضا قرون فيل، كلما أصبحت أطول كلما ازدادت الأقراط ثقلا. ثالثا الوجه على شكل حرف الفي، ويعتبر أكبر مقاييس الجمال في كوريا. إذا لم يولد وجهك على شكل حرف V فهناك عمليات تجميل جاهزة لك. إعلانات محطات القطار تضم هذا النوع من الإعلانات المتزايد عن الوجه بشكل حرف V، وتشجع المرأة للوصول على هذا الوجه. وحتى الكوريات المشهورات يتم تصويرهم من زاوية تظهر الحرف V، وهناك منتجات كثيرة تساعدك للوصول لهذا الوجه وذلك عن طريق تمرينه. رابعا شفاه عريضة، العديد من القرى في أفريقيا وخصوصا في قرى الأمازون مقياس الجمال لديهم هي الشفاه العريضة، وهو تقليد كبير لديهم أن تحصل المرأة على هذه الشفاه، وعندما تقوم الفتاة بذلك فسيتم حذف اثنان من الأسنان حتى يضع الصحن، وهو مصنوع من الصلصال أو الخشب، وعندما تكبر شفاهها فستبدل بصحن أكبر، وهذه هي قيمة المرأة هناك. خامسا ربط الكعب، وتنتشر هذه الظاهرة في الصين، وهو ربط قدم الفتاة منذ الصغر، وذلك عندما تصل بعمر 5 سنوات، وقد يشوه قدم المرأة بشكل كبير، لذلك هو إجراء خطير ويسبب الكسر وقد يلحقه بالموت. المرأة ذات القدم الملتوية هي صاحبة الجمال في الصين، وتعامل هذا النوع من الفتيات باحترام وحب كبير، لدرجة أنهم ليسوا بحاجة إلى العمل، والفتيات الذين لم يولدوا بهذا الشكل عليهم العمل يوم كامل حتى يصلوا إلى هذا الشكل، وهذا يعطيهم تقديرا ضئيلا جدا من المجتمع. سادسا ظاهرة يارو، وتعني فتاة جميلة تشبه اللعبة، وهو يعني مكياج كامل يعطي مظهر مزيف للفتاة، وهناك العديد من المتاجر في اليابان تساعدك للوصول لهذا المظهر. هذه قائمة من الزهور النادرة والأكثر غرابة. عاشرا زهرة هيلفيتي، زهور هيلفيتي هي زهور شديدة الندرة، يتغير لون هذه الزهور.